رئيس كنتكلم دابا في الوقت ديالي، أنا رئيس حكومة أعباد الله، أعباد الله اختارني شعب في انتخابات ديمقراطية وعينني جلالة الملك، وهذه 4 سنين وأنا كنسير هاذ الحكومة، وداير علاقات طيبة مع النقابات، الحمد لله، وكنستقبلها وكنتذاكر أنا وإياها، كيفاش ما لاحظوش هاذ الشغب اللي كتكلم عليه هاذ السيدة إلى الآن؟ Désolé, désolé. اسمحي لي الأخت، اسمحي لي وما تجاوبينيش لأن أنا كنتكلم في حقي، ملي يجي حقك تكلمي، إذا كنت كتعرفي أشنو هي الديمقراطية وباغية تخريها لنا، احنا قابلين منك، ولكن أول ما تديري التزمي أنت هي الأولى، أنت ما التزمتيش بالديمقراطية وما كتعرفي لهاش. لا ينبغي، الإيمان كيعرفو الله، لو كان جيت نقول لك أنا بماذا تؤمنين غادي تقول لي أنت كتكفرني. استمر، استمر السيد الرئيس. اسمحي لي، ما عندكش الحق تدخلي في الإيمان ديالي بالديمقراطية. الديمقراطية كنبينها أنا في الحزب ديالي، كنبينها في الحكومة ديالي، شوفي أنت النقابة ديالك أشنو دايرة فيها. ما كنبغيوش نجبدو العار، احشموا شي شويش، خلونا نحشمو حتى احنا، احشمي شوية.